بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وسعادة. النهاردة هنعمل رز بلبن، هنعمله بطريقة سهلة وبسيطة زي بتاعة زمان، وبيطلع أحلى من بتاع المحلات، من غير لا هنحط لا نشا ولا هنحط اللي هو ايه، الكريم شانتي. لا، هو بصوا، هو منه في والله لا حطيت لا نشا عشان يتقل كده ولا حطيت أي حاجة، كله منه فيه الحمد لله. واللبن ما حطيتش قشطه لان اللبن بتاعنا جايباه من الفلاحين، لبن بخير وفيه قشطته وفيه كل حاجه، يعني مش محتاجين حاجه هنحطها عليه، كله سهل وبسيط ومش مكلف. كان طالع بصراحه تحفه تحفه. حتى لما برد، لما قعد شويه وبرد، شفته اللي هو الوش المكرمش اللي بيطلع ده وكلنا بنحبه، ده كان نفس النظام برضه. شوفوا تقل الرز بلبن من غير نشا، اهم حاجه من غير نشا. انا بحبش الرز بلبن محطوط عليه نشا، ما بحبش النشا عامه، وما بحبش الرز بلبن يبقى فيه مكونات كتير، يعني هما الرز واللبن والميه. اول حاجه بجيب حله وبحط فيها شويه ميه حلوين كده، ماشي، مع كوبايه ونص رز. كوبايه ونص رز كفايه قوي. الميه بنحطها على النار تغلي مع التقليب بقى. كل اللي في الوصفة بتاعتنا إن إحنا هنقلب الرز على طول باستمرار، مش هنعمل حاجة غير إننا هنقلب لحد ما الرز يستوى كده زي ما انتوا شايفين. بصوا، الرز ذات نفسه تنزل النشا اللي فيه وتقل. هنبدأ بقى نحط اللبن بتاعنا. اللبن بتاعنا قلنا جايبينه من فلاحين، لبن بخيره ولبن جاموس. أهم حاجة يكون لبن جاموس، جاموس أحلى حاجة في الرز أبو لبن. لا نشا ولا قشطة ولا أي حاجة، اللبن بتاعنا فيه القشطة بتاعته وفيه كل حاجة. المكونات بتاعتنا بسيطة، هنتنينا نقلب فيه بقى كل من فترة كده، نقلب في الرز لحد ما يتقل خالص. هنحط السكر بتاعنا بقى، مفضلش غير السكر. مكونات يعني مش هنكلف نفسنا ونجيب كريم شانتيه ونجيب نشا ونحط قشطة ومش عارفة، لا، كلها حاجات بسيطة جدا عندنا في البيت. والأطباق بتاعتنا لازم تكون نضيفة وحلوة كده. حط بقى في الأطباق اللي انت عايزها. طبعا الأطباق طالعة من النيش. خلاص كده هنفضل بقى نقلب فيه، نقلب الرز ده الأساسي بتاعه التقليب، علشان ما يلزقش منك وما يتحرقش، ماشي. كل مدى كده هنقعد نقلب. هنجيب بقى السكر بتاعنا، أهم حاجة حط السكر زي ما انت عايز بقى، كوباية ونص رز على كيلو لبن، على كيلو ونص لبن، ماشي. يبقى تاني هنجيب المية نغليها ونغسل الرز المصري بتاعنا كوباية ونص ونحطهم، لما المية تغلي نحط الرز ونقلبه ونسيبه يستوي في المية دي خالص لحد ما يبقاش فيه مية غير بسيط، وبعدين هنحط اللبن بتاعنا، وبعدين هنتنينا نقلب بقى، نقلب طول ما احنا قاعدين عمالين نقلب. عفوا. لو وصلتوا لحد هنا متنسوش الاشتراك وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد، ومشاهدة الفيديو. كده الرز بلبن بتاعنا ابتدى يتقل خلاص. هنجيب بقى ايه، السكر بتاعنا. سكر اهو، سكر مصري. اهم حاجة انه يكون مصري، عشان لو سكر نوع تاني مش هيبقى الوصفة حلوة خالص. ركز على المصري. طبعا انا بهزر، حط اي حاجة. انا حطيت نص الكيس، نص الكيس وزيادة كمان، لان عيالي بيحبوا مسكر شوية. انا بهزر، اي سكر ينفع، سكر مصري سكر محلي كله حلو. اهم حاجة ان احنا نلاقيه، لان ساعات جينا في ايام ما كناش لاقيين. الحمد لله. هنسيبه بقى يتقل براحته. متستعجليش على الرز، يعني لو انت واقفة جنبه وفاكراه على طول النار عليه عادي. لو انت من النوع اللي بينسى، يبقى توطي عليه خالص، توطي عليه وتسيبيه، هو هيتقل مع نفسه. قدامك اهو، لا حطيت لا نشا ولا حطيت كريم شانتيه ولا حطيت حاجة عشان تتقله، كل حاجة على الطبيعة قدامكم، هو تقل لوحده.
طبعا الرز بتاعنا كله نشا، الرز بتاعنا مش محتاج تحط له نشا خالص. قبل هو كده خلاص تقل خالص. قبل بقى ما نطفي عليه النار، عندنا كيس فانيليا كده يديله ريحة وطعم حلو كده. يعني أهم حاجة إن هو بيديله ريحة حلوة قوي الفانيليا. هنحط كيس فانيليا كده قبل ما نطفي النار. ما تحطيش الفانيليا وهو بيستوي، لا، قبل ما تطفي النار حط كيس الفانيليا وتقليبه واطفي النار بقى على الرز. هو خلاص بص عامل ازاي، بيبقى منه تقيل. خلاص كده خلصنا. وابتدي بقى اغرفي الاطباق بتاعتك، اطباق كبيرة اطباق صغيرة زي ما انت عايزة، انت اللي بتعملي لولادك. عندك بقى عايزة تحطي مكسرات على الوش حطي، ما عندكيش مش لازم. عايزة تحطيه في طواجن وتخلي الوش يحمر في فرن البوتاجاز حطي، بس انا عيالي ما بيحبوش اللي هو وشه محمر في الفرن ده. عيالي بيحبوه كده بس. بصوا هو لسه منه سخن، لسه سايب شوية، بس مجرد ما بيبرد مفيش بعد كده، مفيش منه بصراحة. ودي أحلى طريقة رز بلبن اللي هم بصراحة أمي اللي كانت معلمانا الكلام ده، أمي اللي كانت بتعمله كده. إنما بقى ما تقولش بتاع المحلات بيعملوا بلبن بودرة علشان تبقوا عارفين يعني والله أعلم بيعملوا إزاي. إنما أنت جايبة حاجتك غلياها اللبن، جايباه نضيف غلياه. ما حدش يقول لي بتاع المحلات، انا ما بحبش حاجه المحلات بصراحه قوي يعني، مش كل حاجه من المحلات تبقى حلوه. دي الطريقه بقى المظبوطه للرز بلبن. جربوا الطريقه ديت وهتعجبكم. بجد بجد احلى طريقه للرز بلبن، وعمرك ما هتستعملي نشا تاني ولا تحطي نشا علشان الرز بلبن بتاعك يلف معاكي ويربط معاكي، لا، مفيش الكلام ده. غرفت الاطباق وسبتها تبرد وخلاص خلصنا كده. الرز بلبن بتاعنا سهل وبسيط، ما فيهوش اي حاجه. جربوا الوصفة دي وادعولي بجد. وقبل ما تخرجوا من الفيديو صلوا على النبي كده في الكومنتات، وادعوا لاخواتنا في فلسطين وفي سوريا ان ربنا ينصرهم ويثبت اقدامهم يا رب، ويتحرروا. ربنا يفك اسرهم يا رب جميعا، ربنا يفك اسرهم ويحررهم وفلسطين تتحرر اليومين دول حالا يا رب. خلاص خلصنا. شفتوا بقى الرز بلبن عامل ازاي؟ جميل تحفة. وادي تقل اهو، من غير نشا ومن غير حاجة. انا قعدت كلت بوريكوا التقل بتاعه وباكل عادي. خلاص خلصنا الفيديو بتاعنا. اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.